السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان الأخوات. دونك من بعد ما شفنا لي جوانتور، اليوم إن شاء الله غادي نشوفو لي كونترانت على بركة الله. لي كونترانت ولا كونسترانت. شنو هما لي كونترانت؟ دونك كما كتشوفوا في لي زيكزامان كيتحط في لي كيسيون اللي كيتحطوا في لي سي جي بي دي، يعني كريي اون كونترانت كي كدا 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 الى اخره. دونك هاد لي كونترانت كنطبقوها على واحد لا كولون، يعني في واحد لا طابل، يعني على واحد او على واحد لو شون بالضبط، يعني على واحد لو شون في ديك لا طابل. دونك ولكن قبل ما نطبقوا هاد لا كونترانت باش نمشيو لداك لو شون شنو خصنا نديرو؟ اوبليغاتوارمون خصنا نديرو واحد لا موديفيكاسيون ديال لا طابل. باش نموديفيو لا طابل راه ماشي ابديت، لا ابديت سي اون ريكيت، ولكن عندنا واحد لو مخر كنستعملوه باش نموديفيو لا طابل باكملها. شكون هو التر. دونك هاد التر هي modification كنموديفيو به modifier elle sert à modifier une table. Voilà. دونك اول حاجه قلنا قبل ما نكريو واحد لا كونترانت كنموديفيو لا طابل. بحالاش مثلا انا غادي نعتمد على هاد لا طابل مثلا ستاجير. دونك شنو غندير؟ alter table. دابا كنبغي نكريو واحد لا كونترانت alter table ستاجير. دونك هذه هي اول حاجه كنديرها باش نكري واحد لا كونترانت. وهاد لا كونترانت عندي سوا نكمل يعني هنا في الشرح، عاد نجي لا براتيك. هاد التر هذه شنو كتعطيني؟ شنو كتعطيني هاد التر تيبل؟ يا اما كتعطيني نزيد واحد لا كولون نبدلها تيب، يعني اد لو نون ديال لا كولون، نون كولون النون ديال لا كولون مع لو تيب. واش نول ولا يعني نوت نول. هذه الحالة يعني الحالة الأولى. ولا كتعطيني شنو؟ نسوبريمي ديك لا كولون، يعني دروب، كنستعمل المو دروب. كالم يعني كندخلها هكا كالم مع لو نون ديال لا كولون. لاحظوا معايا هاد النون د كولون كتعوضوه بلو نون اللي عندكم نيت نتوما لا كولون ديالكم، نيت نتوما اللي في ديك لا طابل. نون كولون باش ما تلفوش. فوالا هذه لو كات الثانيه، اما ناد يعني ناجوتي ولا نسوبريمي. لو كا الاخر يعني لا كونترانت الاخرى اللي نقدر ندير اللي هي alter، يعني نموديفي واحد لا كولون، يعني alter. دونك عفاكم بحال هاد لي نوت تحاولوا تسجلوهم بشي حاجه عندكم، يعني كوم ان كور alter column لو نون ديال لا كولون مع لو تيب ديالها، يعني واش انت واش يعني فارتشار. ولا بغيت نبدل ليها مثلا كان عندي واحد فيه انت بغيت نردو ليه فارتشار.
فوالا هادشي علاش كان. دونك الحاجه اللي كتبدل هنايا هو هاد النود كولون هنايا، يعني كتحطوا فيه نتوما لو شون ديالكم، مثلا لو نون كليون ولا اج ولا فوالا. دونك شنو بقى لينا؟ بقات لينا اخر كا هو كونسترانت، يعني باش نزيد واحد لا كونسترانت، اد كونسترانت. دونك اد كونسترانت. لو نو دو لا كونترانت سميوها كيما بغيتو، يولي ديك السميه اللي تعطات لكم في ليكزامان، ولا سي 1 ولا سي 2 حسن. المهم سميوها كيما بغيتو، غير الا كان كونديسيون ان تعطى لكم في الامتحان تسميوها مثلا على ديك السميه، دونك سميوها على ديك السميه اللي عطاوكم في الامتحان. دونك اد كونسترانت نون د لا كونترانت. لاحظوا معايا هذه كتاخد، يعني هذه بوحدها كتاخد لينا بزاف عاوتاني. شنو كتاخد لينا؟ شنو كتاخد لينا هاد اد كونسترانت؟ دونك كتاخد لينا مثلا بغينا نديرو واحد لو شون يكون اونيك. دونك شنو غنديرو؟ اونيك، ونعطيو داك السميه ديال ديك لو شون هنا، مثلا اج ولا نون ولا برينون كليون. دونك ما تنساوش النون ديال لو شون. شنو اخر يمكن ليها تعطينا هاد لا كونسترانت على حسب السؤال؟ غتعطينا تشيك حتى هي لو نون ديال لو شون. شنو تقدر تعطينا؟ مثلا بغينا نديرو واحد بريميري كي، بغينا نديرو لواحد لا كولون، مثلا واحد لو شون، مثلا بغينا نردو لو نون ديال الكليون حتى هو يكون بريميري كي. دونك شنو كنديرو؟ بريميري كي لو نون ديال داك لو شون. هاد لو نون لو شون كنقصد به لو نون ديال لو شون اللي عندكم في لا طابل، ماشي تجيو تكتبوا نتوما لو نون دو شون، لا نتوما عوضوه بشي حاجه اللي عندكم، داكشي اللي عندكم لي زونغوجيسترمون اللي عندكم في لا طابل. دونك يمكن ليها تعطيني اخر هاد الكونستانت فورين كي حتى هي لو نون دو لو شون. غير شنو كنزيد على بريميري كي؟ ما تنساوش ريفيرنسز. دونك ريفيرنسز شنو؟ لو نون د لا طابل، ديك لا ريفيرونس، ديك لا طابل الاصليه مناش جاب ليا الكلي بريمير. دونك نون طابل، ونعاود يعني نون دو طابل اوريجين باش تعقلوا مزيان. اوريجين يعني اللي كاين فيها الكلي بريمير، ومن بعد غادي ندير لو نون دو لو شون هذا نفسه، هذا اللي عندي هنا كيما كتكتبوا الاخر، يعني الفورين كي ديالكم عادي. غير هنايا في كونسترانت شنو تقدر تعطيني اخر؟ فالور باغ ديفو. هاد لا كونسترانت يمكن لي نكتب بها فالور باغ ديفو. شنو كندير؟ ديفولت ديك لا فالور اللي بغيت ندخل، فالور باغ ديفو اللي بغيت انا ندخل، وندير فور لو نون ديال لو شون، ديك لاكور اللي عندي انا. باغ اكزومبل بغيت نعطي اج يكون كبر من 19 عام، شنو غندير؟ غندير ديفولت كبر من 19 فور اج، يعني داك لو شون سميتو اج. دونك هادو هما لي كونسترانت هادو التالي اللي درت انا هنا باش فاش كندير اد كونسترانت، يعني وحده من هادو اللي كتعطى لينا في لي زيكزامان. اما تشيك دخل واحد لا فالور مثلا تكون بين، مثلا قال لي اجوت لينا واحد الكونستانت اللي لو نون فيها يكون غير لو نون غير يكون في وسط غير هاد الجوج هادو، علوي عند مثلا علوي وكريمي. شنو غنديرو؟ نديرو اد كونستانت، نسميو الكونستانت ديالنا
دونك هنايا ماشي نون دو كولون، هنايا نون كونسترانت. دونك غادي ندير اد كونسترانت ونعطيها واحد لو نون مثلا سي 1 ولا شي حاجه. شنو غندير تشيك نون كليون ان ونفتح القوس علوي فيرغول كريمي. وما تنساوش بحال هادو غنسوا الكود دائما كنديروهم لي فارتشار. اون فوا تكون عندي فارتشار ندير لها هاد جوج، هاد الشرطه هادي الشرطه هادي دي باراغراف. دونك بغيت ندير الكليب بريمير لواحد لا كولون، غادي ندير اد كونسترانت بريمير كي ونعطيها السميه ديال مثلا برينو كليون. بغيت ندير فورين كي غادي ندير فورين اد كونسترانت فورين كي مثلا هنا اج ونعطيه الريفيرنس ونزيدو ديفولت راني شرحتها اونيك. الا بغيت واحد يعني واحد لو شون يكون اونيك ما كيتعاودش، دونك غادي ندير اد كونسترانت ونعطيها للنوم مثلا سي 1 اونيك ايدونتيفيون كليون، يعني هو اللي ما كيتعاودش. دونك غادي نحط بلاصه النوم شو ايدونتيفيون كليون. دونك قلنا نعاود اول حاجه كنستعملها هي التر تايبل. من بعد الا كنت باغي اجوتي واحد لا كولون كندير اد السميه ديالتها. مثلا هنا غادي ناجوتي واحد لا كولون لهاد الطابله دي. شنو غندير التر تايبل ستاجير اد نون دو كولون، يعني غنسميها انا من عندي. مثلا بغيت نزيد هنا عندي دي ستاجير نون برينو اج. دونك اج غنعطيه لو تيب انت نوت نول. دونك غنكزيكوتيها وغادي تشوفوا بلي راه غتزاد لي في لاطابل. دونك alter table permet d'ajouter uniquement les colonnes. دونك غادي نعطيها نول. دونك كوموند ريوسي دازت. دونك الا جيت ندير select étoile from stagiaire غادي نلاحظ بلي راه تزادت ليا ديك لا كولون. فوالا ها هي اج. دونك مثلا بغيت ندير لها دروب، بغيت نمسحها، شنو غنجي ندير alter table stagiaire دروب عوض اد غادي ندير دروب كولوم اج. نحيد هاد لوتي حيت ما بقاش نحتاجو، حيت عندي هنا دروب كولوم نون كولونيشن. دونك غادي نكزيكوتيها نشوف واش غتمسح ليا. غادي نعاود نسيليكسيون نشوف واش تمسحات هذيك اللي كريت قبيله. دونك راه تمسحات ما بقاتش عندي اج. دونك فوالا عندي هنايا التر كولوم نون كولوم تيب. هنايا الا بغيت نبدل مثلا عندي هاد لو نو بغيت عندي انا ديكلاريتو فارتشار بغيت نردو تشار. دونك غادي نمشي ندير alter table stagiaire alter column والسميه د لا كولون اللي بغيت نبدل هي النو وتيب. يعني مثلا نعطيها هاد المره تشار 20. دونك كوموند ريوسي. الا مشيت لهنايا لا طابل ندخل لا طابل هنايا لي باز دوني سي ستاجير هنايا ونمشي لا طابل ستاجير ديالي هنايا فين كنت نكريا هنايا. دونك نكليك عليها كرياسيون. فوالا دونك الا لاحظتوا هنايا النو رديتها تشار، راه انا ديجا كريتها ديكلاريتها فارتشار، ولكن هنا راها تبدلات ولات ليا تشار. دونك فوالا هادو هما لي كونترانت ولا لي كونسترانت. اول حاجه قلنا كنديروها هي الارتر، يعني كنموديفيو ديك لا طبعه من بعد يمكن لينا ندخلوا ليها. دونك حتى هنا كنكونوا سالينا لو موديول ديال لي سي جي بي دي 1. دونك من بعد ان شاء الله كما وعدتكم غادي نبقاو نخدموا لي زيكزارسيس في لو جروب ديالنا، و يعني نبقى نخدموا لي زيكزارسيس نعتمدوا على هادشي كامل اللي درنا، لي جوانتور لي كونترانت لي ريكيت اكسيتيرا.
دونك من هنا حتى لهنا كنكونوا سالينا. وبالنسبه للناس الجداد اللي اول مره كيشوفوا هذا الفيديو، ما تنسوش اشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. والسلام عليكم.